مناجاة من روائع المناجاة. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكهما إلا أنت. اللهم إنا نسألك الهداية والتوفيق والصلاح لنا ولنساء المسلمين. اللهم وخص منهن أهلينا. اللهم وخص منهن أهلينا. اللهم اجعلهن طيبات مطيبات صالحات مصلحات هاديات مهديات راضيات مرضيات، واجعلهن قانتات تائبات عابدات. اللهم حبب إليهن الإيمان وزينه في قلوبهن وكره إليهن الكفر والفسوق والعصيان واجعلهن من الراشدات. اللهم حبب إليهن الحياء والحشمة والحجاب والعفاف. اللهم اجعلهن لأوامرك مؤتمرات وعن نواهيك منتهيات، واجعلهن عزيزات بدينهن واصرف عنهن حب وتقليد ومشابهة الكافرات يا رب الأرض والسماوات. اللهم احفظهن من شر الأسواق والفساق والأفراح والطرقات. اللهم املأ قلوبهن إيمانا واملأ وجوههن حياء، واجعلهن قدوة حسنة في لباسهن وأخلاقهن. اللهم واحفظهن من أن يفتن أو يفتن أو يضللن أو يضللن. اللهم وفقهن للحجاب المبارك واصرف عنهن الحجاب الذي لا يرضيك. اللهم احفظهن من أن يتعرضن لسخطك وعقابك. من خرجت من بيتها وقد تحجبت لك حجابا كاملا تحفظ به نفسها وتصرف به أعين الناس عنها، اللهم اجعل حجابها حجابا لها من النار. اللهم اجعل حجابها حجابا لها من النار، حجابا لها من النار. ونسألك اللهم لكل من تسترت وأحسنت سترها، اللهم استرها فوق الأرض واسترها تحت الأرض واسترها يوم العرض. اللهم يا حي يا قيوم اجمعهن بزوجات حبيبك الطاهرات أمهات المؤمنين في جناتك جنات النعيم. اللهم إنا نسألك لنا جميعا رجالا ونساء. اللهم ارزقنا حفظ أبصارنا وغض أبصارنا وغض أبصارنا وحفظ فروجنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد نساءنا وبناتنا وأخواتنا ونساء المسلمين شرا أو كيدا أو إغواء، اللهم مزقه كل ممزق. اللهم مزقه كل ممزق. اللهم املأ بدنه مرضا واملأ قلبه هما
وغما وكمدا. اللهم أحكم عليه قبضتك وأرنا فيه سطوتك. اللهم كثر آلامه وخيب آماله بقوتك يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.